قاعدة كده ليه سميرة؟ ما عندكيش تصوير النهاردة ولا ايه؟ واصور ليه؟ اما افضل اعصر دماغي عشان اوصل لفكرة، واخد وقت طويل قوي وانا ببحث عن الموضوع عشان اجمعه واكتب له سكريبت محترم اقدر اقوله واقدر يعني اقدمه في الفيديو او في الحلقة، واخد وقت تاني عشان التصوير واحاول اهيئ بقى الاجواء واظبط الدنيا واروق كل حاجة حواليا عشان الدنيا تكون متظبطة للتصوير، واخد وقت تالت للمونتاج وده وقت لوحده عشان خاطر اطلع حاجة محترمة، يعني الناس لما تشوفها تتبسط بيها، تستفاد منها، يعني يبقى محتوى، نسميه محتوى. ولاقي حد كل اللي هو عمله وكل انجازاته وكل مجهوده في الحياة ان هو قال انتش واجري. اقوم اصور ليه لما واحد في فيديو طويل عريض عمال يدور على شيماء، واللي اكتشفنا في الاخر ان هي بطة، شيماء اللي بيدور عليها دي بطة في الاخر. واحدة طلعت تقول عملنا فلوس كده كده، طيرنا فلوس كده وكده. ترند الوطن العربي. اديني سبب واحد في وسط كل ده يخليني اتعب نفسي كل التعب ده عشان في الاخر 100 200 400 ده كده يعني الطموح خدني عشان اخد 200 مشاهدة. تعب ايام طويلة عشان خاطر 200 مشاهدة في وسط ناس بتعمل كده، تلاقي هوب ظهروا في الاكسبلور. ليه يا جماعة الناس دي عملت ايه؟ طيب على عيني وعلى راسي، شخصياتهم كبني ادمين ربنا خلقهم على عيني وعلى راسي، لكن افعالهم هي دي اللي بننتقدها، يعني هي دي اللي مزعلة ناس كتير، اجيال كتير تعبت وسهرت عشان تذاكر عشان توصل لشهادة. فين مجهودها؟ طيب فين مجهود الناس دي؟ الناس اللي بتقدم محتوى محترم مش شايفاهم ليه بيطلعوا في الترندات؟ مش شايفاهم ليه القنوات بتتهافت على انها تعمل معاهم محادثة؟ ليه الاقي واحد بيغني لشيماء اللي هي بطة في الاخر قاعد في قناة مشهورة ومعروفة، في حين ان واحد تاني بيقدم علم، بيقدم حاجة مفيدة، بيوعي الناس، شخص محترم في فكره وفي طريقته وفي تقديمه المحتوى وفي كل حاجة بيعملها، يعني بلاقيه عمال يعمل سبونسر لنفسه، عمال يعمل اعلانات وحاجات كتير قوي، مسافات كتير قوي بيقطعها عشان خاطر بس يتشاف، مش عشان خاطر شركة عالمية مثلا تشوفه او تعمل معاه تعاقد، لا سمح الله، يعني ما بنطلبش كده، هو مش طالب كده، هو يعني كل طموحه في الحياة ان هو شغله اللي بدأه على المنصات دي او على اليوتيوب او ايا كان يعني يتشاف مجهوده وتعبه، اللي حابب يفيد بيه غيره، اللي حابب يقدمه للناس يتشاف، بس يعني الرسالة توصل، الفايدة اللي انا عايزة اعملها او عايزة اقولها توصل، وفي نفس الوقت انا كمان استفاد، انا كشخص بقدم الحاجة دي بقدم وقت ومجهود وفكر وبحث وحاجات تانية بأجلها عشان خاطر الحاجات دي او عشان خاطر الشغل ده مجهوده. تصوير ايه اللي نقوم نرهق نفسنا عشان؟ بلاش كل ده، يعني بلاش كل ده، او يعني هو مهم بس يعني خليه دلوقتي. يعني انا كأم جاية اربي ولادي، اكيد هقول لهم يتعاملوا بالاخلاق كويسة، تعمل كذا ما تعملش كذا، الحاجات دي كلها يعني اللي كأي ام او كأي اب حابب يربي اولاده على اخلاق محترمة او اخلاق كويسة طيبة تنفعه وتنفع المجتمع، يعني هيعمل كده. لما انا اربيه على كده، على الاخلاق دي، واعلمه هو نفسه كطفل او كشاب او كبنت، هيبصلي على ان انا مش فاهمه حاجه اصلا، بتتكلمي في ايه؟ الناس بتنتش وتجري وانت يا ماما بتكلميني في اخلاق وتعليم. لما الناس الحلوه المعروفه اللي زي الفل دي اللي معاها فلوس بالهبل، اللي بتتعاقد معاها الشركات عالميه، ولا تعلموا ولا يعني الاخلاق حاجه قيمه بالنسبه لهم ولا اي حاجه، طب هوصل له فكرتي دي ازاي؟ هوصلها له ازاي؟ يعني
حقيقي الموضوع فيه وجع لقلوبنا. الموضوع مش فكرة شخصية. أنا لقيت جيل كامل، جيل من الناس اللي حرفيا سهرت يا جماعة، حرفيا سهرت عشان خاطر ندخل علمي وندخل أدبي وندخل كلية ونعمل وناخد دورات تدريبية ونشتغل. مجهودهم طيب يتقدروا، طب التعب ده يتقدر، حتى يبقى فيه يعني تساوي او تقارب حتى في الليفل. ما يبقاش واحد بيدور على بطته اللي ضايعه، وواحد سهر وتعب وعدى ايام ما يعلم بها لربنا، وده يبقى كده وده يبقى ينطلق. ارزاق بتاعت ربنا، بس احنا بنتكلم في قيم، احنا بنتكلم في تعب ناس ومجهودهم، بنتكلم في جيل طالع انت عايز تفهمه. طب هتفهمه ايه؟ ولادك اللي قاعدين على السوشيال ميديا وشايفين انت شوجري بطة شيماء كده قدوة، ناس قدوة. هتقول طب انت كأب او كأم، يعني مع احترامي ليك، هتقول لهم اقعدوا ذاكروا ازاي؟ هتقول لهم روحوا درسوكوا ازاي؟ هم هيستقبلوها منك ازاي؟ هيشوفوا على انك شخص كده فاهم الدنيا فيها ايه وايه اللي بيحصل، ولا هيشوفوك على انك يا بابا ايه اللي انت بتتكلم فيه ده؟ في ناس بتعمل ملايين، ومش شرط التعليم، يعني لا سمح الله مش شرط، يعني ما تعلموش ولا حاجه، ما تربوش يا بابا، ما تخنقش عليهم زي ما انت بتخنق علينا كده. هي دي اللي يزعل، مش الارزاق اللي بتزعل. الارزاق بتاعت ربنا، يرزق من يشاء بغير حساب. الفكره جربوا كده تسمعوا الشباب بتقول ايه عن الموضوع ده، الشباب اللي هم فعلا بقى تعبوا وعملوا مجهود، هتلاقوا يعني في وجع قلب والله. يعني انا بسمعهم وانا واحده منهم، يعني انا مش بعيده قوي عنهم. الكلام بيلمس قلبي بشكل مش طبيعي. يعني بيصعبوا عليا بشكل غير طبيعي. ما فيش حاجه ممكن تواسيهم بيها، لان اللي بيقولوه صح. شايفين شباب مهرجانات، شايفين ناس ما عندهاش اي خلفية ثقافية ولا معرفية ولا اخلاقية ولا اي حاجة فيها ايه، بكده يطلعوا على طول. ربنا يوفقهم، بس الناس اللي تعبت ليها حق، قدروهم طيب، عشان يبقى السمة دي كمان تتقدر في المجتمع. سمة ان انا ذاكر، سمة ان انا اكون شخص محترم. مش لازم اكون مهايبر، ومش لازم اطلع افكار خارج الاخلاق وخارج المجتمع عشان خاطر اضرب وانطلق. حرفيا انا بشجع اي نجاح، اي شاب كده الاقيه عنده فكرة وماشي وراها وبيحاول يطبقها، ببقى فخورة بيه بشكل مش طبيعي، مبسوطة ونفسي يكمل، وبتبسط جدا لما بيتقدر وينجح. بشجع الحاجة الحلوة زي ما ناس كتير بتعمل، لكن مع احترامي لشخصيات الاشخاص دي كبني ادمين، اللي بيعملوه ده مش حاجة حلوة. يعني في احباط لأبعد مدى، لدرجة اني لا، مش عايزة ابذل مجهود في فكرة ولا في كتابة ولا في تصوير ولا في مونتاج. مش عايزة اصور، خلينا نتفرج عليهم. مش هم دول نماذج المجتمع؟ مش هم دول القدوة؟ نشوف نماذج المجتمع وقدوة المجتمع بتعمل ايه. مش هي بقت كده؟ بس هي مين دي اللي مش هتصور؟ تعالوا بس وانا افهمكم القصة فيها ايه. الموضوع يا سيدي ان كان في كاتب ملاحظ حاجة غريبة حبتين، ألا وهي إن الأعمال القيمة اللي ذات مكانة عظيمة بيلاقيها إن محدش يعرف عنها حاجة، في حين إن أعمال تانية ناجحة جدا وواصلة لكوكب المريخ، والفكرة إن الرداء والانحطاط بيغيموا عليها بطريقة مش طبيعية. الموضوع حصل مرة، مرتين، 3، 10، في وسط إنكار اتحول لاستنكار، اتحول مع الوقت لتسليم بالأمر الواقع، وكأن الوضع بقى هو الطبيعي. أستاذ الفلسفة والعلوم السياسية ألان دونو شاف الوضع ده وما عجبهوش الحال المايل.
احنا كده بقى لازم نعمل لهم كتاب نظام التفاهة نفوقهم بيه شوية. ومش بس ألين اللي ما كانش عاجبه الكلام ده، على مستوى العالم في لافتات مرفوعة مكتوب عليها توقفوا عن جعل الأغبياء مشهورين. ألين لما بص كده على مجالات مختلفة في الحياة، إعلام مثلا، تعليم، منظومات كتير موجودة في المجتمع، ومنهم طبعا واللي أبرزهم السوشيال ميديا، لقى إن في محاولة مستميتة لتهميش القيم وإبعاد الأكفاء اللي هم يقدروا يقوموا بعمل وينجزوه بطريقة قيمة. فلقى إن في محاولة قوية جدا لتسييد شريحة كاملة من المتواضعين بسيط الفكر، الناس اللي فكرها بسيط، يعني بنجمل الكلمة شوية. بالطريقة دي طبعا ما بقاش في حاجة اسمها منافسة ولا تحديات حقيقية. ما تجيبش واحد ليه فكر معين وتخليه ينافس واحد ليه فكر تاني تماما. ما فيش اي مساواة ولا في اي نوع من انواع العدل في الموازنة او في التحدي ده، ببساطة شديدة جدا. لان اللي يقدر يعمله الشخص اللي فكره محدود او فكره متواضع او بسيط مش هيقدر يعمله شخص تاني بسبب القيم والتعليم والتربية اللي هو اتربى عليها. فالمنافسة هنا غير عادلة بالمرة. اللي اكتر من كده كمان ان ألين لاحظ ان النماذج دي في حد ذاتها بقت قدوة بكل التصرفات اللي بيعملوها، حتى التصرفات اللي فيها تنازل عن الاخلاق والقيم. ففكر كده ان الفكرة هدفها توصل فكرة ان اي شيء بيباع ويشترى، حتى القيم والأخلاق. معنى كده ان الموضوع هدفه في النهاية هو خدمة الأسواق، بمعنى خلق شخصيات استهلاكية بتسعى للشراء دايما، بتخدم وبتكرس فكرة الأسواق أو فكرة ان أي شيء في الحياة قابل للبيع والشراء. اتكلم الكاتب عن الحالة المأساوية اللي وصلت ليها الحياة العامة في كندا بشكل خاص، يعني بالنسبة له هو كشخص كندي بشكل خاص، والحياة العالمية بشكل عام، وازاي ان في تخطيط مسبق بشكل ممنهج جدا لمحاولة إصباغ أو تعميم التفاهة على كل أمور الحياة في كل المجالات، بداية من العلم من خلال صناعة الرأي العلمي برعاية الشركات الاستهلاكية العملاقة بهدف السيطرة على المستهلكين. فهتلاقي طبعا دي حاجة ما تخفاش على أي حد، إن أي حد بيحاول يقدم حاجة علمية أو محتوى علمي أو محتوى تفويق للعقل هتلاقيه ما بيحصلش على نفس التمويل اللي بيحصل عليه محتويات تانية هادمة للقيم، هادمة للعلم، هادمة للتفكير، هادمة لكل شيء إنساني. نفس الفكرة هنلاقيها بتطبق في الاقتصاد من خلال لعبة الأسهم والاستثمار. الأسهم اللي بتطلع فجأة وبتنزل فجأة في حالة تامة من الفوضى والاضطراب الغير طبيعي، واللي يبين لك جدا ان الاسهم دي مش بتعتمد على نظم معينه، لكن في سياسه تانية بيتم اداره الامور بيها. هنلاقي مثلا شخصيه مشهوره زي ايلون ماسك وغيره يتكلم كلمتين عن سهم معين او عن عمله معينه، فنلاقي الشركه دي او العمله دي ضربت في السماء، وكلمة تانية تنزل نفس العملة للأرض. فهنلاقي ان حتى الاقتصاد بيغيم عليه صناعة التفاهة. وده على فكرة كلام الكتاب مش كلامي، لكن احنا كناس بنحاول نحلل الأمور وعندنا عقل نفكر بيه، فبنبدأ نشوف الصورة ماشية ازاي، ونبدأ نشوف الكلام ده بينطبق فعلا على الصورة العامة اللي موجودة حوالينا ولا لا. هنيجي لفكرة تانية مهمة جدا الكتاب بيناقشها، وهي فكرة عمليات الاستثمار اللي بتتم على أساس إعادة الإعمار للدول اللي عندها مشكلات سياسية، مشكلات اقتصادية، خارجة من حروب، واللي بيتعمل بحجة الموضوع ده أحلى مصالح. وقصة طويلة جدا ومهم جدا في النقطة دي إنكم تقروها بنفسكم في الكتاب أو من أي مصادر تحبوها. نيجي بقى للنقطة اللي مضايقانا قوي، وهي الثقافة والفن، واللي قدم فيها ألين مصطلح جديد من نوعه وأول مرة اسمعه، وهو القمامة الثقافية، وإزاي بيتم خلق ذوق رديء، وإزاي بيتم دعمه وتمويله بمبالغ ضخمة جدا لتجميل الرداءة وإظهارها في أبهى صورها. وده بقى هيحصل إمتى؟ لما يجبر الفنانين أو صناع المحتوى إنهم يسلموا بواقع جديد للأعمال الفنية اللي لا محتاجة إبداع ولا ثقافة ولا فكر ولا فن، كل اللي يلزموا الموضوع إنها تكون بتخدم الأسواق الاستهلاكية. الكتاب فعلا يستحق تجربة قراءته، وهو مترجم للعربية فأي حد يقدر يقرأه. وبغض النظر عن الإيرور اللي حصل في بداية الفيديو، عرفوني رأيكم في الحلقة دي، وطبعا هيسعدني جدا لو دعمتوا الحلقة وشجعتوها بلايك، والجديد معايا يشترك في القناة، وما تنسوش تفعلوا جرس الإشعارات عشان يوصلكم كل الفيديوهات الجديدة اللي بتنزل على القناة. وأشوفكم على خير إن شاء الله في فيديو جديد وحلقة جديدة. مع السلامة.